السلام عليكم الإخوان، معكم أنس من قناة أمير تيوب. هذا الفيديو الموضوع ديالو هو كيفاش نطلبو عقد جديد من الانترنت عن طريق الهاتف. الكونسيبت ديال لاشين هو ديما نخدمو بار تليفون، ديما كنديرو جوجل راه كلشي تيعرفها، انترنت جوجل. كنجيو كنكتبو وثيقة، هكا كيف ما تنطقوها وثيقة، تنديرو سيرش، كنشرشيو عليها، نبحثو عليها. السيت الأول كنكليكيو عليه، من بعد ما كنكليكيو على هاديك السيت كتعطينا هاد لاباج هادي، كتعطينا هاد حنا اللي عندنا بالغلط هي باسي اون كوموند. هاد الاولى كنكليكيو على هاد في لي رياكسبتي كنكوشيوها، وكنكليكيو على هاد باسي اون كوموند، كنكليكيو عليها باش كتدوزنا لاباج اللي فيها المعلومات اللي غنعمرو. الكونيكسيون ثقيلة هاد الايامات. كنعمرو المعلومات ديالنا، كنجيو لهاد البروفانس او بريفيكتور، كنكليكيو عليها وتنختارو البروفانس ديالنا. كيف كنختارو البروفانس ديالنا، كما كتشوفو هنا البروفانس نختارو. كنعطي ديما دي زيكزومبل، راه ماشي هادشي كنعمر صحاح، ديما تنعطي انا امثله. المهم نتوما كديرو البروفانس ديالكم فين جات. المهم غنعطي بار ديفو شي مدينة، نديرو فاس، عين بيضاء ولا فاس، ولا فاس مشوار فاس جديد، نديرو فاس. هنا بيرو ديتا سيفيل هما غادي يعطيونا، تطلق شوية تطلق الكونيكسيون تاعنا. ها ما عطانا دابا، انا غادي نقلبو واش اكدال، واش المرينيان، عنقادوس، فاس مدينة أندلس، فاس مدينة باب خوخا، نجي بطحا، بزاف كاين هنايا ليكم. غنختارو حنا اللي عندنا علاقة بها، اللي فين عندنا عقد جديد. اها باب خوخا، قالك انا واش بغيتي تانسكري دون ان بيرو ديتا سيفيل ا ليترونجي، اللي مسجل على برا غادي كليك يكوشيها ديال مسجل على برا. حنا بالنسبة لنا عندنا علاقة بالمغرب، نخدموها بلا، معندناش علاقة بهادي، خليوها خاوية. صافي من بعد غادي نمشيو ديك فيريفيكاسيون، غنكتبو هداك الكود اللي عاطيننا تما، ديك ام دي جي تي ا، غنكتبوها ماجيسكول كيف ما تنشوفوها، حيت يقدر يكتبها شي واحد مينيسكول ما تعطيهاش. صافي من بعد ليطاب سويفونت غتعطينا هاد تيب اي نومبر ديكزومبلار، النوع والعدد ديال العقود الازدياد ولا النسخة من رسم الولادة. صافي الأولى اكستري داك دو نيسونس وعقد ازدياد، كنكوشيوه إلا بغيناه، وراه كاين ليكزومبلير شحال من واحد حتى ل10، تنديرو غير واحد. لو كوبي دانتيغرال هي نسخة من رسم الولادة، حتى هي كنكوشيوها إلا بغيناها، وتنديرو منها حتى ل10 ديال لي كوبي شحال ما بغيتي. صافي هنا كنزيدو تنعمرو المعلومات ديالك، المعلومات اللي معنيين اللي غياخد عقد الازدياد. غنديرو هاد محمد بار ديفو، نكتبها بار اكزومبل زعما على سبيل المثال. الكنية ديالو بالعربية، ندير الجم، وندير اونطخي، لو نون، لو برينون فرونسي كتبو محمد، محمد. لو نون تا هو اون فرونسي، الجم. برينون دو لا مار، سمية الأم، نكتبو سمية الأم فاطمة، و لو نون دو لا مار الذي، برينون دو بير. صافي ساهل.
ما فهمتي، مكاينش شي حاجة في هاد باينين. صافي كنشوفو نتحققو من المعلومات كتبناهم ياك يكون داكشي اكزاكت باش ما يبقاناش مشكل في العقد ديالك. هنا جو كوني با لا دات دو نيسونس. الناس اللي ما متورخينش كيسميو ما متورخينش وما عندهمش النهار والشهر. فهمتي فاش ما تيكونوش متورخين تيكليكيو على هاديك. الا كان عندهم النهار والشهر تيديروا النهار ديالهم والشهر فوقاش تزادو زائد السنة فوقاش تولدو صافي. وبالنسبة للجنس واش ذكر ولا أنثى صافي. وهنا لو نومبر هاد النومبر نيميرو داكت ها فين كنلقاوه سوا تنلقاوه في لاكارت دو نيسونس اللور، ولا من الأحسن حنا غنجيبوه من لاكارت ناسيونال. لاكارت ناسيونال اللور ديالها كتلقاه لتحت تحت لابار 129 1989 واحد الرقم. من تما جيبوه من لاكارت ناسيونال اللور راسي يكون حدا داك الكود بار التحتاني. تنكتبوه باغ اكزومبل تنكتبوه كامل كيف ما مكتوب عندنا في لاكارت دو نيسونس في لاكارت ناسيونال. انا هنا غادي ندير غير هاد الرقم صافي. هنا فوقاش تزاد هنا موراها ايطاب سويفونت. تنديرو ليطاب سويفونت ديالنا تنمشيو لهاد لاباج. تيقولك شكون اللي غادي يستلم هداك الكوري هداك العقود ديالو داكشي. كنكتبو شكون السيد اللي غادي يستلمهم. بالنسبة لينا حنا غادي نستلمهم الشخص نيت اللي انا اللي صيفط عليه، انا اللي غادي ناخدو محمد متلجم. الايميل ديالك نديرو الايميل ديالنا نكتبو الايميل ديالنا هنايا. نيميرو التليفون حيت يقدروا يتواصلوا معنا فيه الا كان شي خطأ ولا شي حاجة. المهم على سبيل المثال هذا تليفوني باغ اكزومبل. من مورا غادي نكتبو لادغيس ديالنا فين غادي يوصلنا هاد عقود الازدياد. غادي نكتبوهم بحال هكا كيف ما تتشوفو 5 rue de la Liberté. انا بغيت يجيوني في كازا تنكتبو كازا صافي. الكود بوستال تنكتبو الكود بوستال. اي مدينة راه عندها الكود بوستال ديالها فهمتي. كل مدينة اللوكاليتي صافي. هنا كنمشيو ليطاب سويفونت. غادي يعطيونا يمكن نتحققو من المعلومات ديالنا والصحاح. كونيكسيون ثقيلة ديالنا. المهم هما عطاونا المعلومات ديالنا تنتحققو منهم تنشوفو الصح. الا كان اي واحد عنده شي مشكل يدير موديفي ويتاكد من واش يدير موديفي ويصحح الخطا ديالو. صافي هنا تندوزو تنشوفو الامور ديالنا واش هي هادي. صافي الاخوان ليطاب سويفونت فاش كنتاكدو من المعلومات كنديرو ليطاب سويفونت. مون ليطاب سويفونت كيعطينا كيفاش باش نخلصو عن طريق الكارت بونكار. صافي كنخلصو هي اللي كاينه كارت بونكار هي اللي متاحه هاد الساعه هادي. صافي كيعطينا لو مونطون اللي خصنا نخلصو. من بعد صافي فاش كنتاكدو من المعلومات ديالنا وكنشوفو شحال لو بري صافي كنكليكيو على الايطاب سويفونت. هاد هاد المرحله اللي باقيه من موراها هي صافي كندخلو لا كارت ناسيونال ديالنا كارت بونكار نيميرو دو كارت بونكار وصافي كندخل نيميرو دو كارت بونكار تنديرو سويفون صافي تيدوز لنا تيدوز زعما كتخلص
انا راه باقا الكونيكسيون ثقيله. صافي اون فوا كيتخلص كيتقتطعوا كيجيك ميساج كيجيك ميساج على اساس انها تقتطعت ديك 22 درهم من الكونت ديالك. صافي هنا كتكون الامور ديالك كامل مريقله، كيتصلوا بك باش كيحددوا معاك الوقت باش يصيفطوها، ولا تيصيفطوها لك وتيشعروك بهذا بانها راه صيفطوها. ايوا كنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، وكنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو، وشكرا.